لو قال واحد من الشباب الخطباء وكذا اللي ان شاء الله يحاولوا يعلموا الناس دينهم، لو قال كرهت زيارة قبر النبي، لفظ هيك، شو بيقولوا فيه الناس؟ ممكن يقولوا يحب الكفر، يقولوا هذا كافر كيف يكره زيارة قبر النبي. تخيل الإمام مالك يشد التمسكي بالسنة يقول كرهت من يقول زرت قبر النبي. منين أخذها؟ لا تشد الرحال إلا 3 مساجد، المسجد النبوي مش القبر. تخيل مالك يقول هذه الكلمة، لو قالها أحد الشباب اليوم لحكم عليه بالزندق. تخيل هذا الإمام اللي كره هذه الكلمة يرضى أن يشيد مساجد على القبور، يرضى أن يدعى غير الله ويذبح لغير الله وينذر لغير الله ويذهب للسحرة والكهنة والمنجمين ويقولوا نحن مالكية لا نريدها مدخلية مثلا. سبحان الله، هذا الكتاب بين أيديكم وهذه دواوين السنة بين أيديكم، فاتبعوا الحق تعرفوا الرجال كما أثر عن علي بن أبي طالب. اعرف الحق تعرف الرجال، اعرف السنة تعرف من عليها، اعرف التوحيد تعرف من على التوحيد. فهذا الإمام العظيم الذي قال كلام يكتب بماء الذهب بل بماء العيون، قال لن يصلح هذه الأمة إلا ما صلح به أولها، ما لم يكن يومئذ دينا لن يكون اليوم دينا. وتخيل معايا مالك أنت توفى 179 هجري، يعني احنا بعد 1200 سنة تقريبا. ما لم يكن يومئذ دين، قاعد الدنيا قريبة، يقول ما لم يكن في عهد الصحابة دين والرسول صلى الله عليه وسلم لا يكون اليوم دينا. بالله عليكم، الموالد كانت من الدين الذي يتدين به الصحابة، بناء المساجد على القبور كانوا يتدينون به. أوصلهم إبليس أن يتراقصون في المسجد ويقولون نذكر الله، أي ذكر هذا؟ يضربون الدفوف والطبول ويقولون نذكر الله، ذكر من هذا؟ الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. هذا ذكر الصحابة. وعظنا رسول الله موعظة ذرفت منها العيون وجلت منها القلوب. ثم أقول لك فائدة، أحد كبار المالكية في التفسير القرطبي، بالمناسبة الصوفية تحديدا نسأل الله يصلح حالهم، أكبر كتاب جامع في تفسير القرآن للمالكية تفسير الجامع لأحكام القرآن القرطبي على تأويل فيه طبعا. طيب، تدري أن هذا الإمام كل ما يمر بشيء حرفه الصوفية يرد عليهم. اللي بنوصل لك حاجة، القرطبي مات 671 هجري، احنا 1445 وخالصين على 9 رمضان. تخيل، ندلك على موضوع واحد، أنا قرطبي شنو يرد على الصوفية، ما هوش مدخلي ولا وهابي ولا جامي. الدولة السعودية هذه ملاش 300 سنة، هذا قبل النبي 700 سنة، إيه أخصم 1445 من 671. برا للآية رقم 91 سورة طه، تفسير القرطبي بتاع السامري، طبعا على الفرق بين التلاوة والحفظ والقانون. 91 92 يقول النبي صلى الله عليه وسلم ذهب موسى لميقات ربه وترك هارون أخوه عليه الصلاة والسلام عند بني إسرائيل فعبدوا العجل وأضلهم السامري فقالوا لنبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا. شو المناسبة في الصوفية في الآية هي؟ قرطبي مالكي بعد ما فسر الآية رحمة الله عليه قال تنبيه أو مسألة، ما أذكر الآن، على جنب تنبيه أو مسألة. قال سئل إمام الوقت، ينقل على إمام مالكي آخر قبل ب200 سنة، اللي هو الطرطوشي أبو الوليد صاحب كتاب الحوادث والبدع. هذا توفى أبو الوليد الطرطوشي 520. تخيل 520 وإحنا في 1445، يعني قريب 1000 سنة. سئل الإمام الطرطوشي، اسمع الآن، هذا ليس كلام الوهابية ولا المداخلة ولا الجامية، هذا كلام قبل 700 سنة وفي أعظم كتب تفسير المالكية. يقول سئل الإمام الطرطوشي عن أقوام يجتمعون في المساجد يقتلون القرآن قليلا بمعنى ثم يتناشدون الأشعار. ما خشتش الدربوكة قاعدة، الطبيلة والدربوكة والبندير لم يدخل بعد، والموسيقى ويذكر الله بالعودة لم يدخل، هي محرمة، يعبدون الله بأشياء محرمة في الشريعة. ماذا قال إمام الطرطوشي؟ مالكي، ما هوش وهابي ولا مدخلي. يقول بالحرف الواحد، ولا الواحد ما هو ناقص ذنوب يتكلم في الدين بما لا يعلم. ايش يقول؟ 4 سطور عديلها. شو يقول لك؟ يقول الصوفية مذهب جهالة وبطالة وضلالة. شوف الكلمات، شوف جهالة وضلالة قبل 1000 سنة وبطالة. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس مجالسهم. شوف كلمة. وعلى إمام الوقت، نقول احنا الرئيس ولي الأمر يعني سلطان يقولوا لهم زمان، وعلى السلطان أن يمنع هؤلاء من دخول المساجد ومن سلفوا هؤلاء. شوفوا الكلام،
نحن سلفنا الصحابة والتابعون، يعني ما داروش الأمور هي. سلف هؤلاء هنا يربط بالآية. السامري كيف؟ السامري اتخذ عجلا جسد له خوار، جعل نيران حوله وأصبحوا يطوفون به يتراقصون حوله، قال هؤلاء يتراقصون في المساجد، مثلهم السامري، سلفهم السامري. ثم قال بالحرف الواحد هذا مذهب مالك وأحمد والشافعي والنعمان أبو حنيفة اليوم، المذاهب الأربعة. هذا 671 نقل عن 520. ابن حزم في الملل قال شوه دين الإسلام طائفتان، الشيعة والصوفية. ابن حزم مش مدخل. الإمام القرطبي كل ما تأتي آية فيها الذكر يشنع على الصوفية. بر الآية رقم 2 سورة الأنفال، الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، قال يذكرون الله توجل قلوبهم، يخافون من الله، لا ترقص أكتافهم، أظن ذكر وأردافهم، غير يتراقصون، يجد بيمين ويسار، يقول لك نذكر في الله. هذا ذكر. شوف الشيطان لوين وصلنا. وألفت المؤلفات في النقد هذا الشعر. فالشاهد اتباع محمد صلى الله عليه وسلم.